عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. طلت عليكم بالربح والهنا ان شاء الله. صحة فطوركم، صحة صيامكم، وربي يتقبل منا ان شاء الله صالح الاعمال. البنات اليوم جبتكم وصفه هايلة وخفيفة على الفم وعلى الكرش. البنات شكون اللي ما يحبش انا هذه الوصفة اللي راح نديرها انا نعتبرها وصفه تاع الفطور، خلينا من وصفات البريستيج وصفه الحطه. انا هذه الوصفة كما الصابلي، بصح هذا اسمه مول الشاش. اذا الوصفة تاعي واش فيها؟ فيها 500 غرام تاع زبدة، فيها 6 صفار تاع البيض، فيها زوج كيسان تاع sucre glace، وزوج كيسان تاع مايزينا، وكمشه تاع la vanille، وزوج خميره. اذا نبداو ن préparer الوصفة تاعنا. كما قلت لكم نديرو 500 غرام تاع زبدة، تكون البنات تكون بدرجة حرارة الغرفة. نزيدو 6 صفار بيض. البنات في هذه الوصفة تسحقوا غير الصفار، البيض خدموه مورينغ ولا حاجة. نديرو انا ندير البنات ندير les ingrédients كامل ونطلعهم بال batteur. زوج كيسان sucre glace هكذا، البنات هذه الوصفة خفيفة، surtout الامهاتنا يحبوا هذه الوصفات هذو اللي يجوهم الشاشة المساكن على فمهم، هذه تجي خفيفة تهبل البنات. وجربوها البنات ما كنتش رايحين تندموا. الكاس الاول تاع المايزينا، نزيدو الكاس الثاني. الناس راكم تسمعوا في المطره، راهي خيط من السماعة. اقسم بالله غرامة تقولي لنا في الشتا راه واحد البرد واحد السم. اللهم صيبا نافعا غير ضار يا رب. اذا نديرو كمشه تاع la vanille. انا شوفوا قلت درت البنات parce que هي quantité كبيرة، درت مغرفه كبيرة تاع la vanille هكذا. شنو نروح ندير؟ انا نخلط بيدي شوية هكذا البنات كيما راكم تشوفوا، ونروح نضربهم بال batteur حتى يتجانس لي الخليط مليح مليح. انا هنا نبدا نشوفوا بعد ما خلطته بال batteur كيفاش راهو. نجي ندير الفارينه تاعي، بسم الله. نزيد معاها زوج باكيات تاع la levure، ونبدا ندخل الفرينة تاعي هكذا. غادي نخلي فيكم ساكته ونخلي فيكم تسمعوا البنات المطر، راكم تسمعوا فيها البنات. كنقول لكم راهي من البارح في الليل وهي تصب ما حبستش، وقالوا بلي ثاني نهار الايام الاولين تاع العيد المطر، والعلم لله. اذا انا بعد ما كملت الفرينة تاعي، شوفوا البنات كيفاش تجيني la pâte lisse، ها هكذا، شوفوا ها راهي رطبه. اذا انا واش ندير؟ نغطي la pâte نتاعي نخليها ترتاح، ونروح نمسح ال plan de travail تاعي ونعاود نشكل معكم الحبات نتاعنا. انا هنا بعد ما ارتحت لي la pâte نتاعي رحت درتها في la poche à douille. اللي تحب دير بالمحقونه دير، انت حره. انا عندي هذا شوية مفتوح فمو، نجي نوريكم كيفاش راح نفاصونه. شوفوا لي كيفاش يجي كيما المحقون البنات. دوكا نكمل كامل الكمية هنا في. اذا انا هنا البنات بعد ما طابلي الكاطو نتاعي، شوفوا كيفاش راهو طابلي البنات. هذه التحميره تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش، اللي يحب يكون خفيف بزاف ما يديرلهاش هذه التحميره. انا ديما نحب الكاطو تاعي شوية حميمر. شوفوا من تحت كيفاش طابلي، شوفوا هكذا. اذا انا واش نروح ندير؟ نروح نلصق الحبة نتاعي بال confiture هكذا. ديروا فيها كمية لاباس بها، هو اللي يزيد يعاوننا في الهشوشه نتاعنا. نزيد ندير له حبه هكذا. شوفوا البنات كيفاش يجي. انا هذا القطو نموت عليه. ونروح ندير كمية هنايا في الحواشي هكذا. ونغمسو البنات في noix de coco هكذا. كيما راكم تشوفوا. اها شوفوا ليا البنات كيفاش يجي. نجيب لكم في طبسي، عفوا والله نجيب لكم هذه باش تبان لكم. اها شوفوا لي البنات. اذا انا هنا البنات نقول لكم الفيديو تاعي خلاص. نتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفة، جربوها البنات وما كنتش رايحين تندموا، surtout البنات اللي متزوجين ادوا هذه الوصفة لامهاتكم ورايحين تفرحوهم بها. هنا نقول لكم البنات نتلاقاو في فيديو جديد، ونقول لكم صحة سحوركم، سلام البنات.